نسيتها. السلام عليكم les clients تاوعنا، السلام عليكم. اطلعوا معانا، جيناكم بجديد بجديد، بالقوة بالقوة بالقوه. البنات اطلعوا معانا، سلعه اليوم قوية بالبزاف بالبزاف. جبنا لكم موديلات top كيما تحبوهم. هاي البنات اطلعوا معانا ال maximum. voilà البنات اطلعوا معانا، عليكم وحشة كبيرة كبيرة كبيره. عندنا وقت ما جيناكمش، رانا جيناكم ب la saison جديدة ان شاء الله على بركة الله. السلعة جديده، السلعة القويه. هيا ما عليكم غير ال j'aime وال commentaire وال partage. oui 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 oui، عودة الإمبراطورية إن شاء الله وبقوة. voilà البنات اطلعوا معنا ال maximum، عودة الإمبراطورية وبقوة وبقوة وبقوة. ديمارينا la saison إن شاء الله، كنا غايبين والحمد لله عاودنا جينا. هاي البنات اطلعوا معنا. voilà partage commentaire البنات، partage commentaire البنات، partage commentaire. وكاين جديد اليوم وبقوة. ربي يحفظكم، ربي يحفظكم، ربي يبارك لك، ربي يحفظكم اخواتاتي. على بالي بلي توحشتونا وتوحشتوا الكلمات تاوعي. هاي البنات partagez maximum باه نديماري وما يجيش ال live طويل، parce que عندنا سلعه بزاف بزاف. ال magasin complet جديد خواتاتي، ال magasin complet وكل جديد، السروال، الليكات، كلش كلش جديد. هاي بارطاجيونا، سلعه قاويه خواتاتي، سلعه قاويه قاويه قاويه، سلعه قاويه بالبزاف. voilà voilà voilà. هاي البنات بارطاجيونا les ensembles على راسهم، كل انواع والاشكال والانواع و les couleurs و les modèles، بزاف بزاف من الملاح. شو الله يبارك، شو موديلات ملاح، سلعه فرنسية هذا وين طرحناها، الله يبارك دخلنا كم هائل من السلعة ان شاء الله، les modèles وكل ملاح. هاي البنات بارطاجيونا باه نديماريو ال live. هاي البنات partage، نحبكم بقوة بال partage. voilà البنات partage commentaire، partage commentaire، partage commentaire. voilà خواتاتي partage commentaire باه نديماريو بال live ان شاء الله، وكاين جديد بزاف مليح. طولت علينا، لا الله غالب. مرحبا بكم خواتاتي اكل، مرحبا بكم البنات، كيما راكم؟ مرحبا بكم. هاي البنات partage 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 commentaire، partage commentaire. هاي البنات بارطاجيو الجروبات ان شاء الله. اليوم كي عاودنا حطينا سلعه اخرى جديدة تاع la saison جديدة ان شاء الله، demi-saison وشتا رايحين نديرو لكم ثاني. اللي تبارطاجي في les groupes عندها قسيمه تاع شراء 200,000 هديه من عند محلات خالد برومود. هاي يا سيدي، انا كل يوم ندير لكم les offres خواتاتي وانا منتالين فيكم. ها نتهلاو، partage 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 قبل ما يخلص ال live. انا رايحين نديرو لكم كما قلت لكم، نديرو لكم قسيمه شراء تاع 200,000 هديه اللي تبارطاجي في les groupes بزاف. اقسم بالله موديلات قوة خواتاتي، انا جبت لكم سلعه باهيه بالبزاف بالبزاف. هاي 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 البنات، هاي البنات هم مولفين يبعثوا لنا السلعة. هذا المرة انا شخصيا اللي سوقت وجبت لكم السلعة هذه. بارطاجيونا بارطاجيونا، هاي هاي البنات بارطاجيونا ال maximum ال maximum. السلعة هذه اكل اللي جبتها لكم، اني خيرت لكم بيدي انا. البنات بارطاجيو ال maximum. هاي voilà نبداو بسم الله. partage كما قلت لكم، ذكرهم اشرف ال partage عندهم قسيمه تاع شراء 200,000. هاي راح بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله, بسم الله. راح نبداو منين نبداو هذوك؟ اروح لي دور اللي نبداو منه. هاي البنات نبداو لكم ان شاء الله بجديد تاع اليوم. كما قلت لكم سلعه جديدة، وجدوا لي les poches اكرم واشرف وروحك. وجدوا لنا les poches. عبدو عبدو وزينو، والله عبدو الله يبارك. صح بسم الله نبداو بالموديل هذا. ها شوف الله يبارك موديلات هايلين. ها يجي في skaï ال classé باهيه بالبزاف بالبزاف بالبزاف، قوة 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 قوة. شوف الله يبارك classe classe classe. هذه فيها couleur الاولى يخ، هذه ال couleur الثانية. شوف الله يبارك باهيه بالبزاف، وفيها la couleur ال gris وفيها ال marron. باه ما يجيش ال live طويل بزاف. voilà صحي تفحل. ها صحي موديلات قوة الله يبارك، موديلات tendance. انا غير مع جديد 2023 يا اخي، على بالكم 2023 كم la pêche تاعي. ها هذا موديل اخر. شو الله يبارك، classe classe classe، سلعه قوية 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 قوية. شوف. شوف الله يبارك ما شاء الله، سلعه قوية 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 في البزاف. شوف واو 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 واو، جاية كلاسيك. شوف classe classe classe. شو ال manche تاعها كيفاه مخدوم، normalement يبان يا اخي كلش. يبان. ال manche تاعها شوف كيفاه مخدوم، قوة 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 قوه. شوف الله يبارك ال vert، ال vert رايحة لل vert militaire خواتاتي. شو classe ثاني، les couleurs الله يبارك top، les couleurs حطه حطه حطه. voilà شفت لي الموديل قوة صحيح. هذا الموديل بان نكملوا الحيط من هنا، زيدوا نروحوا منها اعطيني نطلعوا الفوق. لا شيء صح. اش بدي حبه صاحي الحل. هذه في ال skaï، ال skaï نحكي وعلى مليحة والسلعه نظيفة والسلعه الواقفه خواتاتي يا اخي. انا جبنا لكم كلش نظيف وكلش قلب الحدث. ها شفتوا الله يبارك، حطه حطه. زيد اعطيني هذا موديل اخر. شفتوا فيه يجي، شو كيفاه يجي الله يبارك، ال coupe تاعو مش normal. موديلات كلش جدد خواتاتي، موديلات tendance. ها الله يبارك، ها كيفاه يجي، تحب يتربط هنا بال bouton classe. قوة الله. روعه وتجي boyfriend خواتاتي، boyfriend سلعه جديدة. شو ال manche بتعرفوا بلي تاع 2022 كيف يجي ال manche هنا تاعها فيه ال pli هذه، راكم على بالكم بها ال pince هذه اللي في les manches هي اللي راهي tendance، يجي large ومن بعد يجي فيه ال pince. ها هاي سلعه 2023 خواتاتي. voilà هاي ال marron كيما ال noir هي marron صحيت. هذا موديل اخر noir شفتوه، هذه تجي simple فيها bouton هنا، سلعه قوية واقفة هنا في les épaules. وهذا ال marron مليحة هشامه، هذا ثاني باهيه بزاف موديلات. او يجبد لي عبدو من الفوق صحيت. ها شو كيفاه يجي موديل اخر. المهم موديل انسيك في موديل في ال magasin تاع برومود. ارواح واحد يقلب زين واقلب انت من ورايا. شو الله يبارك قوة classe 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 صح. هذا موديل اخر. شو اي واو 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 واو، سلعه قوية خواتاتي. انا كي قلت لكم اليوم ندهشكم ال magasin complet او جديد، الصيف خلصناه يا اخي. هذه ثاني تجي فيها ال manche large وتجي فيها la pince toujours. ها هاي باينة ال manche large وتجي plissée قوة الله يبارك روعه oversize. حطه tissu تاعها علامة، فيها couleur زوج ثلاثة. شو الله يبارك هذوك les vestes. شوف اي واو واو واو، تلبسي وحدك اختي، سلعه نظيفة سلعه قوية بالبزاف صح. نكملوا ضخه منها من تحت يا اخي. ها شو الله يبارك روعه. هذا موديل يجي simple مرة خواتاتي. ها قوة قوة قوة. بقداه ال prix تاعو هذا عند برومود، على بالكم قداه والله يا نزهيكم بالسومه وال qualité. بقداه نقولوا لهم 80000 280 برك عند برومود. فيها ال blanc وفيها البيج وفيها ال vert وفيها l'orange اللي راهي tendance يا اخي. ها couleur ات الله يبارك روعه. وفيها ال vert drapeau ها، وفيها ال bleu ciel، فيها اكثر من 6 couleur ات. وزيد هذا الموديل اخر هام les couleurs صحيح. كاين هذا موديل اخر. شو الله يبارك فيه يجي حطه classe classe. هذا فيه dessin في يجي فيه dessin في ال manche ويجي فيه هذه العفسة هنا قوة ثاني، يجي oversize toujours. الله سلعه 2023 هذه يا خويا. سلعه 2023 كل جديدة. هاي فيها ال blanc، ها وين نعطوا لهم les couleurs تاعها، فيها ال blanc وال bleu وال noir وهذه ال vert وال gris وال gris صحيت. زيدوا نروحوا لهذه. شو الله يبارك الله يبارك حاطه oversize toujours. ال manche يجي large ومن بعد يجي ضيق. هذه سقساونا عليها بزاف قوة راهي حاضره ثاني disponible هذه. وكل سلعه خواتاتي فرنسية. شو الله يبارك روعه oversize. شوف سوري oversize classe ثاني فيها les tailles. هذا موديل اخر تاع شانيل oversize toujours oversize. سلعه هاهي ماشي locale ولا هاي سلعه قوة، سلعه اوروبية خواتاتي. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم. هذه السلعة هذا المرة جبناها بيدينا، انا شخصيا اللي جبتها سرجيتها. هاي موديلات قوة الله يبارك classe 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 صحيت. هذه ثاني روعه. واش تخير في الله مخيرة خالده. شوف واو واو واو، couleur ه تنسيك في couleur ه. هاو ثاني les couleurs تاعها. شوف الله يبارك فيها ال beige noir، فيها ال bleu، نعت لهم les couleurs، فيها ال marron ال bleu، bleu roi، bleu roi، beige، beige صحيح. زيد منا وال rose bonbon وال rose fuchsia، وهاي ال blanc تاعها ثاني، هاي ال blanc تاعها فيها couleur ات الله يبارك روعه. زيد نروحوا دوكا ال côté الفوقاني. طلعنا الفوق عبدو، نعت لهم الفوق شوف يشوفوهم برك. ها من لهنا c'est bon اروح ليه. هذو تاع الفوق شو الله يبارك. ها موديل ينسيك في موديل. شو ال manche ثاني toujours كيفاه مخدوم، خدمة ماشي normale. شفتوا كيفاه مخدوم، خدمة مش طبيعية. شو الله يبارك. روعه، classe. احكي لي على ال tissu، احكي لي على ال tissu. classe، شو الله يبارك ال tissu، روعه روعه، matelassé tissu. يلا شوف classe، voilà marron، هذا موديل اخر. موديل اخر. خواتي، شوف في الله shocking. يبارك. قوة ثاني. الله يبارك. بلا capuche، voilà les épaules منظمه. هذه ال marron. سلعه منظمه، فيها شو ال marron ال noir تاعها. وفيها ال noir. شوف حطه حطه. الله يبارك. تتقلشي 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 مع أختي. promo toujours، تتقلشي مع الحطه وال classe. اعطيني عبدو هذا، voilà هذا موديل اخر. شوف oversize toujours، boyfriend، classe ثاني، couleur اتنسيك في couleur. شوف الله يبارك، شوف واو، couleur اتنسيك في couleur، فيها plusieurs couleurs. الله يبارك، حطه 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 حطه. ال prix تاعها على بالكم قد هذه؟ والله 290 فقط. الله أكبر. عند برومود، الله يبارك، غير ب 290. إيه ال jean، ال jean ال classe، ال jean blanc مع ال jean ال bleu. شو الله يبارك، oversize toujours، حطه ثاني classe تاع تبياش، روعه، الله يبارك. هذو موديلات صاي دوك نروحوا منا l'imperméable toujours، بصح في ال tissu la toile. خواتاتي، يا هذا في ال tissu فيه توالك. انا قلت لكم السلعة هذه من مخيرة واللي ماهيش مزروعة عند الحوانت، تلبسي وحدك اختيه. tissu تاعها علامه، كي تجي تشوفي tissu تعرفي qualité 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 qualité، بازينه على ال qualité. انا نشوفوا les couleurs صاحبي. على ال qualité مش على ال quantité. ها couleur اخرى rose يا اخي و noir. شو الله يبارك، classe، حطه حطه. هذه بدلها، ما ديرش noir في l'avant كي نعقب انا. وهذه ال orange تاعها، شو واو واو واو، شو الله يبارك، سلعه اوروبية والسعر تاعها الله يبارك روعه. هذه في الطويلة شوي ثاني اللي نعطيكم قبل courte demi، هذه تجي في ال moyen، ماهيش طويلة بزاف وماهيش قصيره. هاي روعه هذا الموديل، فيها الباج وفيها ثاني الروج. السلعه اللي تدخل الاولى غير profitez l'occasion، راهي ما تتعاودش، او profitez l'occasion ما تتعاودش. هاي noir تاعها، شو الله يبارك روعه، oversize toujours، سلعه قوية بالبزاف. ما عليكم غير تزورونا، مرحبا بكم البنات. شو الله يبارك، tissu اخر. شوف ال velours، هذه velours خواتاتي، تجي فيها deux poches، هاي مكمشه شوية من l'emballage، باهيه. فيها هذه ال bleu nuit وفيها ال blanc. شوف الله يبارك روعه، سلعه غير متراطي واش خواتي، سلعه بالبزاف مليح، surtout كي تجي توالك هاك تشوفي فيها هكذا، بصح تجي توالك تشوفيها عالم اخر، حاجة اخرى mauve top يا اخي. كاينه هذه ثاني noir تاعها، voilà فيها quatre couleurs. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم. partagez ال maximum كما قلت لكم، بارطاجيو في les groupes ال maximum، partage partage partage، commentaire، j'aime، بارطاجيو لنا ال maximum الله خواتاتي. هذا وليت ثاني به. partager بزاف خالد، شنو عندها صاحبي؟ عندها قسيمه شراء 200,000. هذا شوف الله يبارك، قوة ثاني في ال uni، روعه، فيها les poches. هام les couleurs توا حنا عصر مقطع، فيها البوردو. بوردو. فيها ال marron قبل. فيها ال marron. و noir. bleu nuit هذه. شوف ثم آه. les couleurs، voilà وال bordeaux وال vert vert. و noir. noir. يا اخي وال bleu nuit. ال bleu nuit. صاحي الصحبه، شوف ثم بيبانوا لك 10 في les كاينه هذه في ال moucheté، فيها deux couleurs، فيها beige و rose فقط. هذه دخلتنا زوج كولارات، هاي ال rose تاعها وهاي البيج صح. زيدوا نروحوا لهذه، دقيقة عبد، مازالت لي هذه برك ونخلصوا، بعد نروحوا لل côté الاخر. شوف الله يبارك، قوة هذه في ال tissu la toile ثاني، روعه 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 ثاني. الكوبا تاعها باهيه بالبزاف، فيها لهنا الحزام او من الداخل فيها الحزام تاعها بزاف باهيه، فيها les boutons تاعها بالي les boutons تاعها، ها هاي باينة بصح تحكم اليد. وكاينه noir، فيها noir يا اخي وفيها البيج وفيها ال vert. هذه فيها trois couleurs، وفيها ال beige clair يا اخي، beige clair وال vert يا اخي وال beige foncé و noir، هذو هما les couleurs تاعها صح. نروحوا دوكا الفوق، نعتي من الفوق خفيف، هز من الفوق. الله نعتي لهم يبارك. خفيف برك هكذا، كل ما نعتوا لهم متوالهم دوك. صحيت ها هم هنا صح، اللي شتوهم doudoune gilet او ديكولتي، قوة الله يبارك روعه. بالله بزاف capuche. مليح بزاف بزاف مليح، تاع robe droite، تاع les ensembles هادو فهمت، يجيو معاه ثاني ب les couleurs، روعه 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 يا اخي. ها فيه trois couleurs خواتاتي، هذه الاولى، هذه ال marron ال deuxième، وهذه ال troisième. سلعه بالبزاف مليحة خواتاتي، ما تراطيش ما تراطيش. هذا gilet يجي فيه jogging، ها. بالقوه، شو الله يبارك، روعه. ايه حطه سلعه، حطه سلعه عالمية خواتاتي. هذه روج، شو الله يبارك بال jogging. ايه classe classe، سلعه قوه، تلبسي وحدك اختيه، تلبسي وحدك. شوف الله يبارك، عودة الامبراطورية وبقوة وبقوة. الباج علامة علامة علامة. وكاين هذا الموديل، ها classe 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 هذا. هذه هي tendance. روعة روعة روعة. voilà c'est bon، خلصنا خوتي، ذاك نزيدو نروحو منه. البنات والله دوك يجي طويل puisque ال magasin complet وجديد خواتاتي، بصح انا رايح لها بشوي وخلاص يا اخي. voilà هذا موديل اخر، شفتوه يجي مقطنه شوية ومن الداخل ثاني مقطنه، روعه الله يبارك، ب la capuche classe، فيها les couleurs يعني بزاف مليح، ال vert وهذه ال noir وهذه البيج يا اخي، رايحة لل marron، وهذه ال rose. voilà هادو هما les couleurs تاعها خواتاتي. ما تراطيوش l'occasion هذه، راهي ما تتعاوج، كل شيء راهو جديد وكل شيء راهو bon prix. كاينه هذه اللي كات وهي في ال peau de chameau خواتاتي، في ال peau de chameau روعه، في ال peau de chameau classe classe بالبزاف قد ما اشرف التق. وكاينه هذه ال marron ثاني باهيه بالبزاف، وهذه الباج. هاي شفتوا les couleurs تاعها صح. زيد جبد لي من الفوق عبدو. voilà نروحوا l'imperméable خواتاتي، سلعه اكل باهيه. هذه l'imperméable شو كيفاه تجي فيها catafot، او الله يبارك الله يبارك، ال tissu تاعها علامه، داتها قبيل واحدة ولبستها، الله يبارك كيفاه جاتها تقتل boyfriend. ها اي حطه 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 هاي يا اخي، وهاي ال rose تاعها يا اخي. هذيك طويلة تاعها صاحي، هذه الطويلة خواتاتي يا اخي، ب la capuche classe، tissu تاعها هايل بزاف مليح، l'imperméable. voilà زيد هذه فيها ال gris، هذه courte. voilà في ال courte وفيها ال rose يا اخي. voilà تاقلب اوائل ولا زين، وهذه ال bleu فيها trois couleurs هذه يا اخي. c'est bon صاي، ها نروح لي دوكا نروحوا لهذا. les ensembles. صح les ensembles دخلونا موديلات بزاف مليح. شوف الله يبارك، هذا هاو الاول. دوك نبداو بسم الله، عندنا اكثر من 60 موديل خواتاتي، اكثر من 60 موديل خير ربي. ها سروالو يا اخي، voilà noir، هذا blanc سروالو noir يا اخي، وهذا rose rose fuchsia، وسروالو rose ثاني فوشيا يا اخي، وهذا gris beige تما يا اخي صح. وهذا فلا برادا بزاف باهي، برادا يا اخي، vert vert برادا يا اخي، برادا صح اشر. وهذا rose ثاني بالبزاف باهي، orange هذا يا اخي صح. كاين هذا ثاني، شو الله يبارك موديل classe، موديلات الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. هاك فيه يجي سروال، ها انا عطلك الخدمة شو كيفاه يجي مخدوم، شو لاستي كيفاه مخدوم، خدمة مش normal. ويجي ساموراي، ها tissu تاعو classe classe classe. هذا ويجي taille haute سروالو، وهذا شو ال manches تاعو كيفاه يجي الله يبارك، خدمة متقونه متقونه متقونه. فيه ال vert vert drapeau، وفيه ثاني هذيك الباج، فيه زوج كولارات برك صح. نروحوا للموديل الاخر، او اكثر من 60 موديل خواتاتي، ديروا حسابكم. هذا السروال normal يجي فيه لاستيك من تحت، survêtement يجي فيها، فيه ال fermeture باهي بالبزاف، وفيه السروال الو تاعو هاك فيه يجي. المهم اكثر اي سلعه كل نظيفة خواتاتي، اكثر من 60 موديل، اكثر من 60 موديل. بارطاجيو لنا ال live ال maximum خواتاتي، سلعه راهي affaire affaire affaire. هذا موديل اخر، شو الله يبارك classe، هاي ناكتيفي. هذا 3 pièces خواتاتي، ها شفتوه liquette والسروال الله يبارك والجيلي فوقها classe. هذا من بعد ندزوكم la photo تاعها ملبوسه لابستها المايكه، تهبلي تهبلي تهبلي. شو الله يبارك، على قد السعر تاعهم هذا، والله كنا نقول لكم السعر ندهشوكم ندهشوكم، على بالي بلي ندهشوكم. شوف هاي السلعة من المليح، قوة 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 قوة، وال prix تاعو غير ب 390 الف l'ensemble، اكل على بعضها 390. ارحي ارحي ارحي. شوف الله يبارك rose bonbon، شوف كولاره تنسيك في كولاره. هذا موديل اخر خواتاتي، هذا يجي بالجيب. راني قلت لكم قوالب ملاح جبناكم، نسهيكم ونتهلاو فيكم. تلبسي اللي ما كانش عنده الغاشي اكل، هاي ب les boutons تجي classe، حطه حطه وهاولو تاع. شو الله يبارك في ال uni simple، حاجة classe، حاجة باهيه باهيه بالبزاف، مخيرة بالحبه مخيرة بالحبه. شو ال rose تاعها ثاني toujours jupe. Toujours jupe rose bonbon تكتل. هذا شو الله يبارك، classe هذه شني؟ ايه روعه، شو الله يبارك، كورغولي كورغولي، شو الله يبارك، روعه. فيها les couleurs ثاني، شو ال rose، toujours les couleurs الحلوين الضويين، les couleurs 2023 عند بروموتيم قداه غير ب 390. نزهيكم بال qualité اختي. هذه اقرا اقرا la marque، اقرا la marque، هاي سيميني، الله يبارك، عنده برومو ديال قداه والله 390 الف، جملة جملة ديال 400 وحاجه. عنده برومو نوفروها لكم غير ب 390، سلعه نظيفة نحكي، شو الله يبارك، روعه. هذا noir وهذا موديل اخر خواتاتي، شو الله يبارك، اكثر من 60 موديل حقيقة. شو كيف يجي السروال اشرف؟ نعت لهم السروال تاعك. انا نعت. اشرف، شوف والله السروال قوه، شو من تحت كيف مخدوم، الله يبارك. هذا فيه جيال. شوف. نعم. Voilà، فيه les poches، شو الله يبارك له تاعو، شوف الله لان موديلات الله يبارك ما لعبوش، موديلات نظافة خواتاتي. حنا رانا قلنا لكم بدلنا لكم ال programme، طورناها لكم qualité qualité، شوف قوة. هذه كالفن كلين، الله يبارك، واو واو واو. Partage البنات، عندكم قسيمه اللي تبارطاجي في les groupes تدي معانا 200 الف حاجه، اي حاجة تاع 200 ولا تزيد عليها حاجه، المهم عندها قسيمه شراء تاع 200 الف. خواتات partage، نحبكم بقوه. السلعة راهي بالبزاف مليحة ومزال الخير. نعت لهم نشوفوا هذا cuir برك à peu près هكذا برك صاحي. Serpent. C'est bon c'est bon، تشوف بعين خفيف برك. دوك ندهشوها، دوك ندهشوها ب les modèles، ندهشوك ب les modèles خواتاتي. ما عليكم غير ما تراطيوش، ارواحي شتي couleur، ما عليك غير او profiter او profiter، ادي la couleur قبل ما تخلص. شو الله يبارك rose bonbon، شو الله يبارك ال blanc، شاشة يا الحطه الحطه عنده بروموت اروح. شو الله يبارك، هذه شنو؟ زارا. الزارا آه. زارا، الله يبارك، عنده promo en personne. شو الله يبارك، classe classe classe، ب les couleurs تاعها من الملاح. شو الله يبارك، noir بال vert، ال rouge بال noir يا اخي خواتاتي، ال blanc بال noir، شو الله يبارك، الله يبارك. Couleur تنسيك في couleur، ال beige بال noir خواتاتي، فيها اكثر من سبع كولارات. شو الله يبارك، orange بال noir، تقتل تقتل. واو واو، يخ هذاك الموديل يبا با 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 با. شوف حطه حطه modèle différent تاع الصح. شو الله يبارك، شو سروالو modèle différent تاع الصح. شوف classe classe، عندنا عبدو، عندنا les modèles ال rose ال beige، voilà هذه ال rose بال blanc يا اخي خواتاتي، وهذه تك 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 rose بال blanc، وهذه ال beige بال blanc خواتاتي. فيها اكثر من سبع موديلات، سبع كولارات ثاني toujours. وهذه noir بال blanc يا اخي، هم يبانوا يا اخي normal. هم يبانوا مليح. Voilà هاي j'aime، commentaire، partage ال maximum. هذه bordeaux بال blanc خواتاتي، موديلات قصف قصف قصف. شو ال rose، شوف شوف حطه، الله يبارك. هذا موديل اخر، رحنا لموديل اخر، هذا يجي برادا خواتاتي. شو الله يبارك، او سلعه نظيفة، السلعة هذه راهي نظيفة خواتاتي، غاليه، سلعه اصلية صاحت، سلعه اصلية، سلعه originale، الله يبارك. شو classe، واو برادا. نعم، سلام tissu من الداخل. Tissu تاعها الله يبارك روعه، تلبسي تلبسي اختي، تتمتعي، اغسلي وقلبي، qualité qualité qualité. شو الله يبارك، طورناها لكم qualité contre اي quantité، الله يبارك. شوف روعه روعه روعه، noir وال beige يا اخي ما يجيش الله يبارك طويل، وهاي noir، وهذه ال vert، نسيت ال vert، ها الله يبارك couleur تنسي في couleur. هذا ثاني هذا يجي différent، هذا يجي فيه لهنا deux traits هكذا وواحد منها، ها normalement يبان يا اخي deux traits. هاو يبان. قوة هذا ثاني في ال tissu تاعو، وال manches يجي ثاني tendance اللي فيه les plis هنا ويجي large يا اخي خواتاتي. راكم تعرفوا السلعة وراكم على بالكم، يجي فيها لاستيك من تحت، فيه لبستها علامة ثاني روعه. فيها هذه les couleurs ال rose، وش فيها les couleurs هذه؟ وش فيها يا ربي يا ربي؟ هذه فيها غير ال gris برك، فيها هذه غير ال gris برك. هذا موديل اخر انا غميناه نسيناه على بالك، ها اصبرني شوف هذا خاطي صحة، معليش راكم خلطتوها بصح مش مشكل. هذا موديل اخر يجي 3 pièces خواتاتي، هاك فيه يجي le haut تاعو، احكمني تشوف. هذا سروال normalement c'est bon، هاو سروالو، وهاو يجي cintré شوية هذا، وهاو الجيلي تاعو فوق le haut، وهذا الجيلي تاعو ها خواتاتي، يجي 3 pièces قوه، الله يبارك بالكم قد 390 الف او ماشي 700 الف، 390 عنده برومود هذا. واو واو، شو الله يقريك، نعم. نعتلهم شو la griffe. Moncler. او الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. دور، دور. تبارك دور، الرحمن. دور. وال prix هبلة 390 عند برومون غير ب 390 الف. نزهيوكم بال qualité. شوف قو ها موديل اخر، classe classe اي classe. ها. شو الله يبارك، ها يجي le haut تاني oversize، toujours باهي le haut تاعو يا اخي. ها هو noir تاعو يا اخي، با ما نطولوش عليكم اخواتاتي. هذا noir تاع هذا معليش، وهذا الباج. شو الله يبارك، حتى موديل ينسيك في موديل هذا. إي بالونسياكا، شو الله يبارك، بالونسياكا شو قوة classe. شوف حتى بالونسياكا ثاني الله يبارك، top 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 في لبستهم، علامة علامة علامه. هادو les couleurs و les modèles راهم disponibles خواتاتي، ما عليكم غير ما تراطيوش l'affaire. شو الباج، ما عليك غير ما تراطيش l'affaire ب les tailles وب les couleurs. شو الله يبارك، حطه حطه و classe و classe. هذا ثاني موديل اخر خواتاتي، مرحبا بكم البنات. هذا ماركة اخرى، ها نعت لهم la griffe، نعت لهم سلعه اصلية خواتاتي، والسعر خيالي خيالي خيالي. السعر راهو تاع الجملة خواتاتي، كيما يشريو جملة رانا نبيعوكم détail. شو الله يبارك. Moncler. سلعه الله يبارك قوية بالبزاف بالبزاف بالبزاف. ها normalement هكذا تكفي، قدا عندنا الوقت، وغدوه نزيدو نديرو لكم live اخر تاع les modèles الاخرين، puisque باه ما يجيش ال live طويل بالبزاف. قدا الوقت صحيت. voilà مرحبا بكم البنات، هكذا باه ما يجيش ال live طويل بزاف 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 بزاف. هام les modèles اللي نعتناكم مازال خير ربي اكل، ها منهي ومنا les vestes classiques مازالوا كل اشكال والانواع تاعهم ب les couleurs، مازالوا موديلات بزاف ملاح. وشنهي ال live راهو باه ما يجيش الطويل بالبزاف، راهو غدوه ان شاء الله نديرو لكم live على les modèles الاخرين، وانتهلاو في رواحكم. ونزيدو نديكلاريو الرابحه، نسيناها الرابحه، رانا نسيناها. voilà الرابحة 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 اللي راح نديكلاريوها ان شاء الله، ورايش الرابحة ان شاء الله اللي ظلت partager في les groupes. هسه نخشو بارطاجيات، شكون راح تخير عبدو؟ شكون خيرو الرابح؟ روح خير عبدو خير. خير انا على الزهر برك اخو. هذه هاي روح هانو نا، هذه هانونا. حنونه. حنونه، ها هذه حنونه، راكي ربحتي معنا قسيمه تاع شراء اختي، ومرحبا بك عندنا في محلات خالد بروموت. وانتهلاو في روحكم، وغدوه ان شاء الله نديرو لكم live على les modèles اخرين باه ما يجيكمش ال live طويل بزاف. والسلام عليكم.